بعد الولايات المتحدة تتحدث كندا عن مراقبتها ما تشتبه في أنه منطاد تجسس صيني يتجول في أجوائها. بيان وزارة الدفاع الكندية في هذا الشأن كان مقتضبا، لكن البنتاغون قدم تفاصيل أوفى بشأن رحلة المنطاد في أجوائه، فقال إنه يحلق حاليا على ارتفاع أعلى بكثير من حركة الملاحة الجوية التجارية، ولذلك فإنه لا يشكل خطرا عسكريا. واعتبر مسؤولون عسكريون أمريكيون أن مسار المنطاد الحالي يقوده فوق عدد من المواقع الحساسة شمال غربي الولايات المتحدة. وبناء على توجيهات من الرئيس الأمريكي بحث البنتاغون إمكانية إسقاط المنطاد، لكنه قرر في نهاية الأمر عدم الإقدام على ذلك نظرا للمخاطر التي قد يشكلها الحطام على أي منطقة مأهولة. فردت الصين سريعا على كل ذلك، مؤكدة أنها دولة مسؤولة لا تخترق سيادة الدول الأخرى. نعلم أن الجيش الأمريكي أعلن أن المنطاد لم يكن على ارتفاع يهدد الطيران التجاري، وهذه ليست المرة الأولى التي ترصد فيها الولايات المتحدة منطادا للتجسس. الصين دولة مسؤولة وتحترم القوانين الدولية، ولا تنوي بأي حال انتهاك سيادة الدول الأخرى أو مجالها الجوي. وكما قلت سوف نتأكد من التقارير بشأن المنطاد، ونأمل أن تتعامل الأطراف الأخرى مع الموضوع بطريقة مسؤولة أيضا. ليست المرة الأولى التي تواجه فيها بكين اتهامات من واشنطن في هذا الشأن، لكن قضية منطاد التجسس الحالية تلبد أجواء العلاقة بين البلدين أكثر، وتخيم على أي محاولة لبناء الثقة بينهما. فالقضية تسبق زيارة مقررة بعد أيام لوزير الخارجية الأمريكي أنتوني بلينكين إلى الصين، في رحلة يطرح فيها الطرفان مخاوفهما وشروطهما لتفادي مواجهة تنبأت تقارير أمريكية بأنها لن تتأخر أكثر من عامين.